السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. يعني قتلها قدام بناتها الثلاثة وفتح بس وهي مرمية جنبه، وخد سيلفي كمان معاها وهي مقتولة، وبعت الصور لأهلها. ليلة صعبة عاشتها قرية تيرب بمركز نابورو ضد أهلية. يا جماعة يا أهل الخير، أنا مش هنزل من فوق من شقتي بعيالي إلا لما يجي حد من القنوات يصور معايا ويعرف قضيتي ويعرف إيه اللي وصلني لكده ويعرف أنا في الوضع ده ليه. كل ده من أجل 3 بنات نفسي أكون معاهم في الدنيا. 3 بنات بتمنى أن أكون معاهم في الدنيا، سواء أنا حلو أو وحش أو في أو مفيش، بتمنى أن أعيش معاهم. محدش رحمني، في ناس كتير ما رحمتنيش. فأنا مش هنزل من شقتي بعيالي إلا لما يجي قنوات تصور معايا عشان الناس تعرف حقيقتي وتعرف إيه اللي وصلنا لكده. جريمة مصيفة، جريمة بشعة. أهلا بيكم إخواتي متابعين قناة رأي عام وصفحة عاجل على الفيسبوك. طبعا كلنا شفنا امبارح لقطات من الجريمة البشعة اللي راح ضحيتها زوجة في عمر 26 سنة أمام بناتها الثلاثة اللي كان أكبرهم 9 سنوات وأصغرهم 3 سنوات. كانوا هم الشهود الحقيقيين على الواقعة المشينة ديت اللي كانت من الجرائم اللي ضد الإنسانية، لما أطفال بنات يشوفوا أمهم في المشهد المؤلم دوت ومدى الخوف والرعب اللي كانوا فيه. تعالوا نرجع للقضية ونشوف أجزاء من البث اللي كان عامله المتهم المجرم ونرجع تاني. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد شارك انه بعيدنا عن اطفال زي دي. حسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل في الظالم اللي كان جاي يقتلني الليله دي وجرى. حسبي الله ونعم الوكيل في الظالم اللي كان جاي يشاركها في قتل النهارده وعايز يبعدنا عن عيالي. حسبي الله ونعم الوكيل، والله ما هسيب حق عيالي، والله ما هسيب حق عيالي. المتهم قال كلام غريب، اولها انه طلب من وسائل الاعلام تصور معاه قبل تسليم نفسه. طب ليه؟ وايه اللي كان عايز يقوله المتهم عشان يبرر بيه الجريمه البشعه دي؟ وايه المبرر اللي يخلي زوج مراته كانت غضبانه لمده 2 سنين وكانت بتشتغل عشان ولادها انه يقتلها بالشكل ده؟ الزوج اتكلم عن حد كان عايز يقتله، وعلى ما فهمنا منه انها كانت متفقه معاه على حد كلامه، وده اكيد خلافا للحقيقه لسبب واحد بس، ان الزوجه كانت غضبانه اصلا والمده طويله وهو كان مسافر في السعوديه. يعني الست لو كان في حد في حياتها زي ما لمح القاتل حماده العجوز ما كانتش رجعت له. ايه اللي يجبرها على كده اصلا وهي كانت في بيت اهلها من الاساس؟ يبقى الطبيعي ساعتها انها كانت هتطلب منه الطلاق زي ما كان بيلمح المتهم حماده العجوز في القضيه دي. القضيه دي يا جماعه فيها كتير من الغموض والحيره، زي قضيه نورهان اللي قتلت امها بمساعده عاشقها، واللي هيفك الغموض ده بقى النيابه العامه وتقرير الطب الشرعي. وبعدين الاغرب انه اتكلم عن واحد حاول يدخل يقتله ده على كلامه، وفي مشهد تاني قال فيه ناس كتير ما كانتش عايزاه يربي ولاده. طب ازاي وهم اللي رجعوها ليك بناء على رغبتها؟ الله يرحمها. ده برضو اللي هيتكشف في الايام الجايه. ومعقوله جلسات محاكمه المتهم حماده العجوز المتهم بقتل مراته امام ابنائها ال3 بكل خسه، ولا حتى عمل حساب لعشره 9 سنين، ولا حتى الرعب وخوف بناته؟ وبالنسبه للناس اللي اول مره بتشوف القضيه معانا هنا واول مره تسمع عنها، الزوج حماده العجوز قتل زوجته قدام بناته ال3 الصغيرين قبل الفجر، وعمل بث مباشر مع الزوجه وهي مقتوله، وتصور معاها سيلفي وبعت الصور لاهلها اللي اتفاجئوا الصبح بالصور دي وراحوا بلغوا في واقعه مأساويه شهدتها قريه تيرب بمدينه نابورو، اللي الاهالي حاولوا ينقذوا الضحيه وقوات الامن، الا ان الزوج هدد بقتل ولاده وقال انه مش هيسلم نفسه الا لما وسائل الاعلام والصحف تصور معاه عشان يعرفوا الحقيقه على كلامه. وما كانش قدام قوات امن الداخليه انها تتعامل مع الموقف بحكمه لانقاذ ال3 بنات، وده اللي حصل والحمد لله. الزوجة تبلغ من العمر 26 سنة وعندها 3 أطفال أكبرهم 9 سنين وأصغرهم 3 سنوات، ودول اللي شافوا الرعب كله وكانوا شاهد على الجريمة البشعة دي. وبعد تلقي مركز شرطة نابورو بلاغا بالواقعة من قبل الأهالي بالقرية اللي حاولوا الإمساك بالجاني حفاظا على حياة ال3 بنات وإنقاذ ما يمكن إنقاذه، لكنهم اتفاجئوا بإن الجاني هدد بذبح بنته ورفع السكينة على واحدة منهم، ووقف يشرب شاي وميه في بلكونه شقته. بالتحريات التي اجرتها مباحث مركز شرطه نابورو تبين ان الجاني والمجني عليها تزوجوا من 9 سنوات، ولكن انفصلوا منذ عامين على اثر خلافات عائليه. بس الزوج بادر بالتصالح مع الزوجه واهلها الاسبوع اللي فات، واقنع المجني عليها بالعوده لمنزل الزوجيه عشان الاولاد والعشره والحب اللي كان ما بينهم. ورجعت الزوجه بكل اسف، ما كانتش تعرف ان الغدر جاي من اقرب الناس ليها وهو زوجها،
والحمد لله ضباط المباحث تمكنوا من القبض على الجاني اللي هدد بقتل ولاده قبل ما يسيبهم اي اذى منه، وبعد تهديده بالقاء اولاده الثلاثه من البلكونه وتهديده كمان بذبحهم في حاله محاوله قوات المباحث من القبض عليه، تمكنت قوات المباحث من ضبط السلاح المستخدم في الجريمه، وتم تحرير المحضر اللازم لعرض المتهم على النيابه، وتم اختار النيابه العامه لمباشره التحقيقات، وكلنا في انتظار بيان النيابه العامه اللي هيكشف كتير من الغموض في القضيه دي عشان الناس تعرف المتهم ليه اقدم على الجريمه دي اللي ملهاش اي مبرر في الدنيا. وشكرا جدا ليكم اخواتي الغاليين لو تابعتم معايا لاخر الفيديو، واتمنى عمل لايك وشير للفيديو، ولو اول مره بتشرفوني اشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وعمل لايك ومتابعه للبيج صفحه عاجل على الفيسبوك. وكل الشكر لحضراتكم، اسيبكم في رعايه الله وحفظه. سلام عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.